بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم حباباتي خواتاتي كل المتتبعين، ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة وانتم تشاهدوا في هذا la vidéo. من اللي بدا ال solde ما جيت ما شفت ما صورت لكم. البنات اللي راهم متبعيني على بالهم باللي كنت مسافرة، كي بدا ال solde ما كنتش هنايا، وكي روحت بديت في التنظيفات. قداش اليوم ما خرجتش وانا غير مع التنظيفات. نوجدوا رواحنا لشهر رمضان باذن الله. راح نشارك معكم كامل الفيديوهات اللي سجلت هكذا باه نشجعوا بعضنا. نقول لكم تبعوني فقط في الفيديوهات القادمة. ربي ان شاء الله يرزق كل محروم واللي يتمنى حاجة في قلبه ان شاء الله يقضيها له، ان شاء الله كل واحد ولا كل وحده متمني الذرية الصالحة ان شاء الله ربي يعمر طرفه يفرح كل واحد ان شاء الله. كما نقولوا احنا هذه الايام مباركة، مضاعفه الاجر، مضاعفه الحسنات، ان شاء الله اللي دار حاجة في ميزان حسناته. نقول لكم البنات غير ما تنساونيش بال j'aime واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. كامل اللي راهم يتفرجوا، كون هذو كامل اللي يتفرجوا فيديوهات يديروا لي j'aime راح يطلع الفيديو ربات البيوت. كما كنتوا تشوفوا في الدخلة برك حاطين هذا الكرتون الكبير فيه les draps هذوك تاع السرير تاع بلاصة، فيه porte-couette، فيه قدان حاجة يلموهم ثم ونقصوا لهم 70%. الاخر تاع ال solde ينقصوا بزاف. هذا هنايا موديل تاع الكاطو هذاك اللي يديروا له بياسات هكذا ويعمروا هذاك ال moule بالعجينه ويديروا هكذا موديلات. العجينة تاعو تجي بزاف بزاف كما راكم تشوفوا. هذو هنايا les porte-manger تاع زجاج، هذو بلا solde غاليين بزاف، اما في ال solde اللي ماهوش قادر يشريهم المرة الاولى يشريهم في ال solde. شوفوا ثلاثة في بعضهم، هكذا اللي يكونوا خدامه ولا يديو فيهم ماكله، مثال تخبي حاجة في ال congélateur، طماطم، ثوم، اي حاجة تخبي فيهم صحيين. كاين هنايا ثاني دايرين branse الحمام تاع الكبار، هاهم كيما راكم تشوفوا كانوا يديروا 32.99 قلبوهم 22.99 نقصوا لهم. هايلين يعني خشان. هذو هنايا الفط، كيما نقولوا تاع الوجه كانوا 6.39 نقصوا لهم 50%. كاين الباج، كاين ال gris، كاين من كل الالوان يعني، وخشان ومليح. عجبني الموديل تاعهم كيما راكم تشوفوا، عندهم هذه الحاشية هذه باهيه. هذو هنايا تاع الاولاد، branse الحمام تاع الاولاد الصغار. كاين الفط هذو الكبار ثاني تاع حمام، هذوك اللي كنت نعت لكم تاع الوجه، وهذو تاع حمام كانوا 21.29 نقصوا لهم 50%. كاين ال grenat، كاين ال gris، كاين الكروفيت وخشان ما شاء الله يهبلوا. هذو هنايا les gants هذو تاع الدوش تاع les bébés، كاين كل الالوان، الاصفر، ال bleu ciel، كاين ال grenat، نقصي لهم 50%. هذو ثاني الفوط تاع الوجه كما راكم تشوفوا. قلت نشارك معكم واش كاين هنايا، اول مرة نجي بعد ما داروا ال solde وهو في النهاية. هذا هنايا تاع اللي تقري الخبز، نقولوا بغيتي ديري فطور الصباح وتقري الخبز ديريه في هذ الآلة هذه، نقصوا لها 50% كما راكم تشوفوا، ولات 24 اورو. انا يعجبني الخبز الصباح كي يعود مقري هكذاك يجي يهبل مع كاس حليب يجي ما شاء الله. هنايا هذا الطاس اللي يحمي الماء ثاني نقصوا لهم ثاني نفس الشيء. كيما نقولوا حنا هذا الموديل هذا الباك اللي نقصوا له، دوك نعتو لكم هذا هنايا اللي نمس، هذا اللي تلحت ليه، هذا هو الموديل اللي نقصوا له. هاي اللي inox، فيه ال noir. مش الطاس هذا اللي نحتاجوه في كل كوزينه تحتاجوه ربة البيت. كي تعود راح تمرق المرقه ولا دير تيزانه ولا ديرو يحمى هكذا وتلقى الماء غالي موجود كيما نقولوا قدامها، تتكى عليه هكذا حتى كي يعود الماء يغلي يطلع ال poteau تاعو. شوفوا نقصوا له 50% وما شاء الله كبير ويهز يعني. هذو هنا les mixeurs و mixeur bras ما همش منقصيلهم. لقيت هنايا غير ال batteur منقصيلو. هذا ال batteur هذا، فيه كيما نقولوا حنايا la fouet، فيه تاع العجين نقصوا له 10% ولا 19 اورو. جينا هنا لجهة القش، جيت نعت لكم شوية واش كاين ال solde. هذو هنايا تقاشر، شوفوا الله يبارك، كيما نقولوا paquet كبير، مدايرين لهم solde 70%. كاينين هذو هكذا تاع الاولاد، شوفوا 5 تقاشر، paquet فيه 5، ما شاء الله، يلاويو الوسخ وملاح كيما نقولوا الاولاد للشتا. هذو هنايا بيض تاع الرجال، شوفوا هايلين، فيهم ثاني paquet فيه الله يبارك، كاين الطوال كاين القصيرين، كيما نقولوا كل واحد واش بغى يدي. هذو طوال وال paquet فيه يعني وخشان مليح للشتا. شوفوا نقصوا لهم 70%، نهار الاول نقصوا لهم 60 وزادوا نقصوا 60 ودوكا نقصوا لهم 70%. كيما نقولوا فرصة يعني ما تعوضش، اللي بغى يشري حوايج في هذا الوقت اللي يشري الحوايج. كاين حوايج يكونوا غاليين ما نقدروش نشريوهم، بصح في ال solde نشريوهم. كيما les bottes هذو قبل ال solde كانوا غاليين، شوفوا هنايا باهيين هاد les bottes هذو. كاين mini bottes، كاين اللي يطلع الفوق كيما نقولوا حنايا هكذا في الصاق كامل، فيهم السنسله، الكاع تاعهم هايل، في المطر ما يتشمخوش. كاين صبابط تاع الوليدات ما شاء الله، تاع جاي دوك الربيع والله غير يهبلوا هذو. شوفوا هنايا هذا الصباط اللي كنت نعت لكم هذا منا، جاي في هكذا كريم، مريح والكاع تاعو يهبل. عجبني الصباط هذا، جاي في ال rose وخفيف اللبسه وسهل للحلان والتسكار، يجي سهل هكذا الاولاد كي يلبسوه البنيات. اعذروني على الصوت تاعي ولا غراني مسكره، راني نهضر بصعوبة. حبيت نشارك معكم الفيديو هذا باش نستمتعوا هكذا كيف كيف، ولشتت كيما نقولوا حنايا اللي راهي هنايا في فرنسا تشوف الفيديو، على بالنا راهم على بالهم كاينت التخفيضات كاين ال solde، mais راه في الاخر تاعو لازم profiter شوية في ال solde هذا، يديو هكذا حوايج. هذو هنايا فيستات تاع الرجال، كاين الجاكيطات، هذه جاكيطه تهبل ما شاء الله، تتلبس مع الجين. شوفوا عندها الحاشية هذه هكذا في الذرعين ومن اللوط كيما نقولوا حنا. وهذو doudounes ثاني نفس الشيء منقصين. كاين الكحل كاين البيج كما راكم تشوفوا هكذا، كاين هذه ديكولتي. ونقول لكم اللي ما يزربش كي يعود ال solde راه ما يلحقش، من بعد هكذا نلقاو غير هذوك الحوايج الكبار، الحوايج la taille اللي تكون مليحة تتهز تروح. هذو هنايا كامل تركاوات demi-manches، جاي ربيع باذن الله نلقاوهم. هذو هنايا كامل les chemises تركاوات تاع رجال يعني. شوفوا هنايا les chemises، هذه noir et blanc demi-manches تهبل كتانها ما شاء الله. هذه ال noir شوفوا هايلة ثاني كتانها خفيف وبارد. وكما نقولوا حنا هما كيعود ال solde القش يعود طايح في الارض يعفسوا فيه تعفاس، بصح نقول لكم كيما نقولوا حنايا في متناول الجميع. كي يعود ال solde هكذا الناس كامل تكسي روحها. هذا الجهة كامل تاع قش الرجال، بما ان فيه ال solde قلت نصور هكذا شوية. هذو هنايا كامل حاطين تركاوات، شوفوا كاين اللي بال col وكاين اللي الرقبة في وكاين اللي رقبة دايرة، بصح هذو تاع نساء كما راكم تشوفوا هنايا كل الالوان، هذو الالوان الزاهيه تاع نساء، خاطر فيهم السلك، الرقبة تاعهم فيهم السلك. كاين الموف كاين ال gris كاين ال vert كاين كل الالوان هنايا حاطينهم. ها كاين ال blanc كاين اللي بال col بالذرعين، يعني ما شاء الله. كاين ال noir، هذا الرقبة تاعهم فيها السلك يعني تاع نساء. كاين سراول هذو تاع الجين كما راكم تشوفوا، كيما نقولوا حنايا élastiqué. كاين هذا الجين لشهب، كاين هذه تاع الدان كما راكم تشوفوا. هذو تركاوات تاع بنات هذو، ها كيما نقولوا حنا demi-manches تاع ربيع، جاي ربيع باذن الله. هذو سراول تاع la toile كتانهم يهبل ما شاء الله. نفس الشيء هنا، هذو تركاوات ماهمش خشان كما راكم تشوفوا، تركاوات جايين هكذا كتان مليح، رطب وخفيف، ماهمش بالذرعين، demi-manches موردين كما راكم تشوفوا. كاين هذو هنايا تاع les tris،. كاين هذو les bustiers، كاين حاطين يعني كلش حاجة اللي تخلفت لهم كامل يلموها هكذا في بلاصة وينقصوا لها ويديروها في متناول الجميع. هذو هنايا كامل gel douche، shampoing، stick، الريحة، هذو كامل تاع رجال كيما راكم تشوفوا فيها. نقصي لهم، كاين اللي منقصين 40% وكاين اللي منقصين كيما راكم تشوفوا 30%، يعني السومه معقولة 30%. هنايا هذو كامل gel douche كيما راكم تشوفوا هنايا. كاين Petit Marseillais، كاين قداه النوع، كاديوم هذا، وهذو اللي راكم تشوفوا فيهم كامل منقصي لهم. هذو هنا بيجامات تاع الاولاد كما راكم تشوفوا، هذو بالسروال، شوفوا مقطنين وحاميين تاع الشتاء. كما نقولوا حنايا مازال الربيع طويل وبارد الحال، ملاح يحتاجوهم الاولاد. هذه هنايا في ال rose وال bleu ciel، شوفوا تهبل ما شاء الله، ديما حقش الاولاد باهي. هذو منا تاع ذراري، من هي تاع البنات ومنا تاع ذراري ثاني نفس الشيء هكذا في القطيفة، وحاطين كل الالوان. كيما نقولوا حنايا خشان تاع الشتاء حاميين، كاين في ال bleu nuit، كاين في ال rouge à carreaux كيما راكم تشوفوا، مخلطينها تاع ذراري وتاع بنات. نقصي لهم 70% كيما راكم تشوفوا. نكملها لكم ب les pétrins هنايا، وهذا منقصين له 20% كما راكم تشوفوا، ماركة كينوود غنية عن التعريف. وهذا هنايا نقصين له 50%. نقول لكم ما تنسونيش برك بال j'aime فضلا وليس امرا، بارطاجيو الفيديو واشتركوا في القناة. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ان شاء الله في الفيديوهات القادمة تابعوني وادعموني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.